أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ذلك هو الخسران المبين لهم من فوقهم ظلل من النار تحتهم ظلل ذلك يخفف الله به عباده يا عباد فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا لهم البشرى فبشر عباد صدق الله العظيم